مرحبا بيك سعد في تونس. بحيي الشركة المنظمة النهاردة بصراحة مين مهرجان الاستقبال جامد جدا جدا، أحلى سفاري وعسل سفاري، يا سفاري يا عسل، لا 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 يا أبو دم عسل. بحيي المسترو الهاني، بقول له بجد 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 النهاردة أنا شرف لي إن أنا أشتغل معاك النهاردة، يا رب الحفلة تعجبكم. بحيي تونس وشعب تونس، أطيب شعب، كل سنة وأنتم طيبين، سعد الصغير كل سنة وأنتم طيبين، جمهور تونس وشعب تونس بحبكم أوي وسنة سعيدة. اركب الحنطور اطحنطر اركب الحنطور